قبل ما نبتدي نكتب الكود لازم تبقى فاهم حاجة معينة، وهي امتى هقول ان الرصاصة ديت او البولت ديت ضربت الانمي. في الفيزياء في الالعاب بنعملها بطريقة واحدة. الطريقة ديت هو احنا بنضيف على الشكل ده حاجة اسمها كولايدر، وعلى الشكل ده حاجة اسمها كولايدر. بنقول ان لو الكولايدر دوت اصطدم بأي كولايدر تاني ده معناه انه حصل اصطدام. لو الكولايدر التاني موجود على حاجة اسمها انمي ده معناه ان احنا حصل اصطدام بيننا وبين الانمي. فاحنا علشان نقدر نحدد اذا كان في اصطدام او لا لازم نضيف على البوليت بتاعتنا كولايدر. فازاي هنضيف الكولايدر؟ هنيجي نعلم على layers bullet ونيجي نعمل add component وندور على البيزكس 2D وندخل على السيركل كولايدر 2D. ليه عملناها سيركل كولايدر؟ علشان البولت بتاعتنا عبارة عن دايرة. طيب ايه الاشكال التانية اللي احنا ممكن ايه اشكال الكولايدر التانية ال 2D؟ عندنا برضه البوكس كولايدر، ممكن نستعمله لحاجات تانية مختلفة. امسح البوكس كولايدر واحط السيركل كولايدر علشان احنا شغالين على دايرة. هعدل على الراديوس واخليه 0.09 ونبتدي نعمل الكود. اعمل سكريبت جديد C# سكريبت اسميه البولت او عند البلاير بولت واسحب البولت واحطها هنا. لو هنلاحظ مكتوب على البولت مكتوب على ناحية السكريبت زائد، مكتوب على السيركل كولايدر زائد. ده معناه ان احنا معدلين على بريفاب معدلين عليه في السين، بس البريفاب الاساسي مش متعدل عليه. لو جينا نشوف البلاير بولت مش هنلاقي اي حاجة احنا ضفناها موجودة عليها. فازاي نخلي اللي احنا ضفناه دوت يتطبق على البريفاب اللي عندنا؟ هنيجي عند override ونعمل apply all البريفاب، هنلاقي انه اتطبق دلوقتي عليه. نفس الحكاية هنطبقها على البلاير علشان script player movement. بعد كده هنبتدي نشوف السكريبت بتاع bullet. أول حاجة أنا عايز البولت تمشي لقدام، فأنا عايز أعدل على الواي بتاعتها بحيث إنها كل فريم تطلع زيادة لفوق. فهاجي عند الكود بتاعها وأنا عايز أدخل للكومبوننت اللي اسمها transform، عايز أعدل على transform. فاحنا زي ما عرفنا في المحاضرة اللي فاتت اللي احنا ممكن نكتب transform.translate ولازم الترانسفورم تبقى small t small. عايزها تمشي لفوق يعني vector 3.up بالtime delta time عشان تبقى الحركة سلسة، واضربها في متغير اسمه speed هعمله هنا فوق دلوقتي. اعمل serialize field private float speed وكده دي حركة البولت بتاعتنا. نجرب. اجي عند ال layers bullet واديلها السبيد 10 واعمل play، هلاقيها طلعت لفوق زي الرصاصة. ازاي دلوقتي اخليها لو خبطت في الانمي تدمره؟ يعني انا لو جبت الانمي قدام الرصاصة وشغلت اللعبة ازاي اخليها تخبط فيه؟ محتاج اضيف له كولايدر مخصوص بيه. فهنيجي نشوف في الفيزيكس 2D ونشوف ايه احسن كولايدر ممكن نضيفه للشكل دوت. ممكن نضيف بوكس كولايدر بحيث ان اي حاجة لو دخلت اي كولايدر تاني لو دخل في الصندوق دوت في البوكس كولايدر ده هيكون حصل اصطدام. فانا ممكن اخليها حاليا بوكس كولايدر
وهاجي اشغل واشوف الرصاصة تعمل ايه. لازم علشان الفيزيو تتطبق نضيف على حاجة منهم component التانية اسمها rigid body. rigid body هي اللي بتخلي الفيزيو تتطبق على حاجة من الاتنين، ولو الفيزيو متطبقة هنا ده معناه ان اول ما تخبط في كولايدر تاني فهنعرف لما الفيزيو تكون متطبقة. اعمل الريجيد بودي. الريجيد بودي ديت هتضيف جرافيتي، هتضيف جاذبية للكرة بتاعتنا، فاحنا مش عايزين جاذبية تسحبها لتحت، فهنخلي الجرافيتي سكيل هنخليه 0. نشغل اللعبة هنلاحظ اللي هي بتخبط فيه وبتكمل لفوق. نفعل is trigger الكولايدر علشان نخلي ان الكولايدر يقدر يدخل جوه الكولايدر التاني من غير مشاكل، بس هو اصلا كده اول لما يدخل فيه هنا هنخليه العدو يتدمر. طيب ازاي نتحقق اذا كان الكولايدر ده دخل في الكولايدر ده عن طريق الكود؟ هنيجي في الفيجوال ستوديو وفي ميثود يونيتي عاملينها اسمها on trigger enter 2D. ده الشكل بتاع الميثود. هاجي هغير كلمة collision هخليها other. other هنا هو الحاجة اللي احنا اصطدمنا بيها، فأنا عايز أتحقق إذا كان الحاجة اللي اصطدمنا بيها enemy. ازاي أتحقق؟ هاجي عند الانمي هنا في حاجة اسمها tag، ودي اللي بتصنف الحاجة عندي. أنا هدي الانمي أعمل tag جديد وأعمل tag أسميه enemy وأديه للانمي بتاعي، ولازم أبقى عارف كل السبيلنج بتاعه صح. أجي في فيجوال ستوديو أقول له لو الأذر دوت تاج، لو التاج بتاع الحاجة اللي أنا اصطدمت بيها بتساوي enemy، ساعتها كده أقول له يعمل حاجة، أقول له اللي أنا صدمت الانمي debug.log destroy enemy. أنا أقول له إنه يدمر، أبعت رسالة هنا يقول اللي هو عايز يدمر الانمي. هنجرب هنلاقي الرسالة اتبعت لنا. ازاي نعمل destroy الانمي؟ ازاي ندمر اللاعب او الانمي دوت؟ كود الدستروي هو سهل، مجرد بس انك تكتب destroy تحط ما بين القوسين الحاجة او الجيم اوبجكت اللي انت عايز تدمره. احنا دلوقتي عايزين ندمر اللي ضدنا اللي هو احنا اصطدمنا بيه اللي هو الاذر، فانا عايز ادمر الاذر دوت جيم اوبجكت عشان انا عايز ادمر الجيم اوبجكت نفسه. تمام كده انا هدمر العدو، بس ده معناه ان العدو هيتدمر بس الرصاصة او البولت بتاعتي مش هتتدمر. فانا عايز ادمر البولت بعد ما ادمر العدو، يعني لما يحصل صدام ما بين الاتنين يتدمروا. فانا بعد ما اعمل destroy للجيم اوبجكت التاني اللي هو الانمي اعمل destroy للبولت نفسها جيم اوبجكت سمول بالطريقة ديت. ده معناه ان انا بتكلم على الجيم اوبجكت بتاع البولت نفسها، فهنا هتبقى destroy the bullet وهنا هتبقى destroy the enemy. نجرب الكود بتاعنا. هنلاحظ ان الاتنين اتدمروا.